السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون. مشاهدينا الكرام، متابعينا الاوفياء تاع الفيسبوك وتاع اليوتيوب، رانا جيناكم بال code MDC. code MDC اللي demandيتوه بزاف، كل ما à chaque fois تعيطونا في التليفون تقولوا لنا ورا code MDC، نقول لكم خلاص ال validité تاعو. هذه الخطرة رانا جيناكم بجديد، هو ال code MDC. MDC راه ولا متابع الوفي من بعيد ولا من القريب يجي يدخل الحانوت يفهم les vendeurs تاعو على تاع اثاث ثقه، محلات اثاث ثقه، يقول لهم le code MDC. رانا جينا على ال code MDC، automatiquement الصالون يهبط مليون. MDC اتصل برك، même اللي يتصلوا بينا يقول لي خويا انا عجبني الصالون فلاني، عندنا plusieurs salons، دوك نوريهم لكم مع الوقت. راح يكون عندنا les salons ندير لكم لا غالب. les clients تاعنا المتابعين الاوفياء يقول لك salon coquillage prestige، حتى نحفظوا الاسماوات معنا و ça fait plaisir. واش راح نقول لكم، le code MDC راه ولا بقوه. اتصلوا معنا، abonnez معنا، خلي les clients تاعنا يشوفوا ال délai تاع هذا ال code MDC راهو 10 ايام. اغتنموا الفرصه، من بعد ما تجيش تقولوا لنا وعلاش وكيفاش وما لحقناش بكم ولا. اغتنموا الفرصه، حنا les clients رانا نخموا عليكم. شفنا في les commentaires ديروا لنا عرض شوية في صالون، ديروا لنا منيه معليش. حنا كيما نقولوا نسيو كيفاش نلبوا كاع الطلب تاع كيما يقول لك المتابعين الاوفياء تاعنا. واش راح نقول لكم، اتصلوا بينا، هذا ال délai فيه 10 jours. حاب يقول ما بقاش الوقت، نهار le 2 راح le 2، راني نقول لكم من دوك ونعاود لكم، le 2 هذا juillet حتى le 12 juillet. même نخدموا بالخميس ونخدموا بالجمعه، كل وقت نخدموا، هذا غير على جالة les clients تاعنا. كان عباد يسكنوا بعاد، معليش ارواح لينا، رانا بالجمعة مفتوحين، رانا نقولوها لكم ونعاودوها لكم. بالجمعة اتصلوا، تجي تشارجي، تجي تدي كلش، مرحبا بكم معنا في اثاث الثقه. كما قلنا لكم راح نبداو بهذا الصالون الاول، الصالون هذا الاول اللي كما يقول لك كان فيه متابعين بزاف، كان فيه مشاهده كثيره، كان فيه بزاف كما يقول لك les j'aime، les commentaires. كثر خيركم، مرحبا بكم. حنا واش نقول لكم، الصالون هذا درنا لكم كما يقولوا شريط خبر عاجل. خبر عاجل وشنو هو؟ الصالون هذا كان من الاول كما قلنا لكم 19 مليون و800، راهو خبر عاجل بال code MDC. راه درت لكم خبر عاجل، وهو انه ولا لكم ب 17 و800، هبطنا لكم فيه 2 مليون. الصالون هذايا اللي قلنا عليه الانيق، اسم على مسمى، هاوليك الانيق هذايا toujours deux places تاعو ما شاء الله في sept places. وهذا كما يقولوا كل حاجة راهي معروضة قدامكم. Trois places تاعو، une place toujours من صنع محلات اثاث ثقه، مخدوم بال anti-tache Galaxy. واش راح نقول لكم، مازال دوك نزيد نوريكم les salons الاخرين. كما قلنا لكم، كما demandيتو من عندنا، زدنا جبنا لكم هذا الصالون، درنا له le code MDC، درنا له نقصنا له فيه 2 ملايين. حاب يقول كان ب 10 و800، اليوم كي تتصل انت بيا تقول لي le code MDC رجعوا لك 8 ملايين و800. اتصلوا بينا، حوسوا علينا. هذا الصالون اسمه toujours باش نذكركم اسمه pilote L، تفكروا الاسم تاعو. Toujours كيما ذكرنا لكم مخدوم بال anti-tache باولو، خدمنا هنايا في l'hêtre، ال pied تاعو كامل بال hêtre. Toujours كيما هضرنا لكم design، درنا له هاو design مخدوم بال D30، حاجة الله يبارك ما شاء الله. Les commentaires اللي شفناهم تاعكم بارك الله فيكم، اتصلوا بينا، عيطوا لنا، وحنا انا toujours في الخدمة 24 على 24 ساعة. كما قال الصديق تاعي نضربها الدور. كما قلنا لكم خاوتنا، même هذا الصالون لندن واسمه لندن toujours استفاد من عرض تاع le code MDC. واش راح نقول لكم، هذا الصالون toujours انا فهمناكم فيه وفهمكم فيه الاخ حليم. الكود الصالون هذايا moderne، حاجة شابه. Toujours حاب ت séparer، تكبر الجهة هذه، تنحي هذه الجهة، تدخلها في هذه الجهة لهنايا، يولي هنايا كبير وهنايا صغير. الصالون هذايا فيه plusieurs couleurs، فيه trois couleurs الله اعلم. المهم كما قلنا لكم وفهمناكم، هذا الثقة toujours راهي جايبت لكم جديد، هذا الثقة toujours توري لكم جديد، تعطي لكم الموديل. اتصلوا بينا. هذايا مقبل كان يدير 10 ملايين و800، هاو ال prix تاعو toujours، هاو ال prix تاعو 10 ملايين و800. دوكا هذا كيستفاد من code MDC، اتصلوا بك تهبط لكم السومه، راهو 8 ملايين و800، راهو كود رانا دايرين به buzz كبير. مرحبا بكم معنا toujours في هذا الثقه، هذا الثقة كما عودتكم، اتصلوا بينا، abonnez معايا، ajoutez معنا اصحابكم، و toujours الاخ حليم هو اللي راح يعطيكم كاع التفاصيل تاع les salons تاعنا. سلام. السلام عليكم خوتي، toujours في اساسيقا. نشكر الاخ خليل اللي عطاني الكلمه، وراح نوضح لكم على les salons. Les salons، هذا الصالون بعد ما كان يدير 13 و500 رديناه ب 11 و500 برك. هذا الصالون فيه 6 places، مخدوم من ال matelas تاعو بال D30، la carcasse داخل كاع bois، فيه الراحه، حاجة من نوع الرفيع. خوتي خواتاتي، زيدوا تابعونا وتلقاو مفاجاة عندنا ان شاء الله، ونطلب من الاخ خليل يزيد يوضح لكم. تفضل الاخ خليل. السلام عليكم، مرحبا بكم toujours معنا في اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم جديد. اليوم رانا الخميس، الخميس حاب يقول انا جبنا لكم جديد اللي كنتوا تستناو فيه، هو le code MDC. ال code MDC هذا اطلب يوصل. واش حاب يقول؟ السومه هبطت. الصالون اللي كان ب 13%، code MDC راه هبط لك السومه، ولا هذا ب 12%. والصالون اللي منيها ال bombé، باش تعرفوا الاسماوات، صالون bombé هذاك هبطنا فيه ب2 ملايين، tellement les clients demandaوه بزاف وعجبهم بزاف، والقدرة الشرائية انا نعرفوا مع الجائحة كورونا، وان شاء الله ربي يبعد علينا البلا. خممنا عليكم، هبطنا لكم فيه 2 ملايين. اللي راهم يحوسوا على الصالون، toujours رانا معاكم. نولي الصالون تاعنا ال pilote. pilote هذا 7 places في ال anti-tache bien sûr، مخدوم كاع يتك bois hêtre، داخل cadrement كاع باللوح، ما شاء الله، la finition الله يبارك ما شاء الله. واش راح نقول لكم؟ انتم اطلبوا كل شيء يوصل عندكم للدار. في 7 places bien sûr، هاوليك la finition، خدموا هنايا كاع يتك ثاني بالديكور كامل، خدموا له les jetés، la couleur autre couleur هو marron. واش راح نقول لكم؟ هذا الثقة كيما عودتكم، اتصلوا بينا، عيطوا لنا، حوسوا علينا. دوك نزيد نوريكم un autre salon، والصالون هو pilote 2، حاب يقول فلار arc 2. دوك نوريكم الصالون. كما قلنا لكم خوتنا، هذا هو الصالون arc 2. هذا الصالون رايح في ال pilote، سميناه arc 2، كاين arc 1 و arc 2. هذا الصالون اللي كان يسوى 13 مليون و500، دوكا راهو ب 12 و500. حاب يقول ال code MDC، toujours demandez le code MDC. دوك نديكم l'affiche من تحت في l'écran، le code MDC هذايا. اتصل، قال عجبني الصالون، عندي le code MDC، ولا كي تجي عندي للمحل تاعنا تاع اثاث الثقه، قال عندي le code MDC، automatiquement يهبط لك السومه مليون. بعد ما كان هو ب 13 و 500، حنا كي نساعدوه نبيعوه ب 13 مليون dernier prix. دوكا بال code MDC يهبط لك direct بمليون. مرحبا بكم toujours معنا في اثاث الثقه. le code هذا ال arc deux هذايا مخدوم ب l'anti-tache bien sûr، 7 places، حاجة الله يبارك ما شاء الله. les jetés داروهم ب les fleurs، demande مع les clients تاعنا الاوفياء اللي رانا نلقاو عندهم toujours les commentaires ديالهم، soit في اليوتيوب ولا soit في الفيسبوك. المهم حنا ماذا بينا les clients تاعنا يتصلوا، يحوسوا علينا toujours، حنا رانا هنايا باش نخدموهم، و toujours كاين les couleurs disponibles، les couleurs على حساب الطالب. نوريكم un autre salon. الصالون هذايا في ال galbé. ال galbé هذايا خدموه حنا كيما نقولوا العروبي. ال galbé هذايا مخدوم style عروبي، جاي salon bas، يجي هابط كامل تحته. واش راح نقول لكم؟ مخدوم بال anti-tache. هذايا الصالون كان يدير 12%، دوكا ب le code MDC اللي demandé من عند client راح يهبط لكم مليون. حنا درنا لكم صالوات tarif تاع 2 ملايين وال salon tarif toujours تاع مليون. حنا باش نشوفوا المشاهدين، كان قريت في ال commentaire تاعهم يقول لك ولا غير غالي بزاف علينا، ما ناش واصلين ولا مليح، هادو يشرو غير المرفين. لا لا، حنا هنا باش نخدموا مع كاع الشرائح هنا في الجزائر، ولا كما يقولوا في 48 ولايه، بالزوالي بالمرفه، باللي عنده اللي ما عندوش، واللي ما عندوش رانا هنا باش نخدموه، رانا هنا باش نوقفوا على جالو. علاش رانا فاتحين؟ باش نكونوا حنا باش نفرحوا الزوالي. حنا toujours رانا معاكم هنايا، حنا رانا toujours باش نخدموا معاكم، ورانا نتبعوا فيكم، رانا نسويو فيكم. abonnez toujours معنا، اتصلوا بينا، و toujours راح نزيد نوريكم un autre salon. كما قلنا لكم خوتي، انا جبنا لكم هذا الصالون L. هذا الصالون L سميناه سيمو. الصالون هذايا راهو مخدوم كامل بال anti-tache. الصالون هذايا يرفد كما يقول لك تاع ضيق، تاع les appartements الصغار، تاع bâtiment ولا. هذا الصالون داروا له طابله فيه زياده. هذا الصالون كان ب 7 ملايين و800، ب le code MDC كي تتصل بينا ولا كي تجي عندنا الحانوت demander عندنا le code MDC، هاو يهبط لك هذا الصالون بمليون. الصالون هذا خدمناه حنا من مؤسسة هذا الثقه. هذا الثقة هذه مع à chaque fois تعطيكم جديد، à chaque fois تخمم مع ال client تاعها. نتوما اللي قلتوا ما نقدروش نشرو ب 10 ملايين، هاو ب 6 ملايين و800. افرح يا الزوالي، حنا رانا هنا باش نفرحوا بكم وتفرحوا بينا نتوما. نزيد نوري لكم الصالون la pierre. الصالون la pierre هذايا حاجة الله يبارك ما شاء الله بالخشين. الصالون هذا خدمناه كامل، هاوليك حتى ب la griffe تاعو، ها la griffe تاعو d'origine، وماهوش صالون تاع باليطه تاع الولايات الاخرين، باش ما نذكروش الولايات وما يزعفوش علينا. هذا الصالون مخدوم هنا في القليعه من صنع محلات هذا الثقة، في les couleurs bien sûr، disponible les couleurs، trois couleurs، فيه الله اعلم، فيه البيج وفيه ال marron وفيه الموف هذا اللي راهو خرج، اللي راه داير succès كبير. الصالون هذايا كان ب 10 ملايين و800، ولا دركا ب le code MDC هذا خممناه وعجب les clients تاعنا، نحينا لهم 2 ملايين، و code MDC هبط لك في هذا الصالون la pierre 2 ملايين، يولي لكم 8 ملايين و800. هذا الثقة كيما عاودتكم، نتوما تتصلوا وحنا نفرحوا بكم. هذا الثقة كيما هضرنا وعاودنا وقلنا à chaque fois، هذا الصالون درناه ب 10 ايام كود، 10 ايام تلقى le demander le code MDC automatiquement. ال vendeur، les vendeurs تاع الحوان تاع هذا الثقة، منهم انا ولا الاخ حليم le premier gérant، راح ينحيكم direct le montant تاعكم اللي كان ب 10 ملايين و800 يهبط ب 2 ملايين، تولي لكم 8 ملايين و800. هذا الثقة كيما عاودتكم، حنايا رانا هنا باش نخدموكم. اتصلوا بينا، عيطونا، كثرونا من ال j'aime ال j'aime ال j'aime ال j'aime. واش راح نقول لكم؟ سلام.